حنا pour le moment صالح عضلاتنا، وهنا بن سبعيني نقولوا لك ريح شوف le préparateur physique تاع l'équipe nationale ديالنا. oui صالح، عضلات عضلات. لا يا عضلات جماعة، connexion تاع صالح عضلات اللي انت صالح بدلنا ملعب. صالح عضلات، صالح راك هنا، راك تشوف. اسمع، قال لك اسمح لي، عندك سؤال اللي جانا من كندا، فيفو un grand producteur musical اللي نحياه بالمناسبة ونقولوا له نحبوك وليد حومتي. قال لك est-ce que عندك un programme تاع tour d'oreille، يعني كيفاش نخدموا حركات للودن، est-ce que ترمي روحك على ودنك، est-ce que تحط الفراش على ودنك؟ تفضل كابتن عضلات، تفضل. شوفوا الخفة، شوف الخفة، شوف كيفاش يرميها شغل راه ماليب والله. اسمع دقيقة، ما تطلعش كرسي لفوق، واش حدير؟ تقلوبه من وشنو؟ oui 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 oui، تفضل تفضل. لحظات، ما تخلوش ولادكم امام الشاشة. les cabrioles فوق الخزاين، بابا هذه l'oreille، tour d'oreille، ال programme تاع الودن. بارك الله فيك. pédalo aérien bien sûr بعد صالح عضلات. تفضل شوفوا استمتعوا l'équipe. شوف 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 شوف، يعيطوا لها تقنبيعة الحباب، هذه les pompes تقنبيعة الحباب. شوف سبحان الله، خفه رشاقه، ما تخلعنيش. شوف سبحان الله، ما تدخل يماه تلقاها هكذا. شوف سبحان، انه السيرك، انه السيرك. نعاود نوليو عضلات عضلات. واش راك دير لنا الان؟ قدم لنا واش راك دير، تفضل. شوية exhibition، les mollets، les bras، voilà. نحي لنا تريكو عضلات، خلينا نشوفوا les abdos مش بيو ذلك، تفضل. نعم، نقول لكم بلي عضلات c'est à la base c'était un mannequin، كان مصور في tube تاع هريسه في تونس، يعني اللي نذكروه contrat مع واحد الشركة تاع هريسه بدلو كان بهاد التريكو. نعم صالح عضلة اللي ماهوش راح يطول علينا ويوري لكم l'exhibition، ويوري لكم كيفاش تخدموا العضلات كيما ورا الدكتور. هذا يروح بعيد فيفو، على بالي جاني découvrir في هذا الضعيف. خلي بابا عضلات برك. اصبر اش راك دير؟ شوف تركيز كبير، تركيز كبير. اسمع خلاص لي النفس، اسمع سويزي قالوا خلاص له النفس. بس كمل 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 كمل، ما déconcentra ش عضلات، راهي الناس تشوف فيك، ما déconcentra ش. تفضل كمل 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 مش عضلات، كمل من فضلك، كمل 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 كمل، نشوف نشوف. اخدم اخدم couper، دوك نعاود نطلعك، اصبر دوك نعاود نطلعوا عضلات، اصبر كيف عنده ال problème de connexion، نعاودو نطلعوا كابتن عضلات. اليوم ورا لكم يعني حتى الحركات، كيفاش تخدم tour d'oreille، كيفاش تخدم. يا ربي يا وليد، كيف قال لك اسطورة فيفو، قال لك الله يبارك. عادل زويزي حاير. يا كابتن عضلات، عاود ولي يا كابتن، عاود ولي يا كابتن، الناس تسنى فيك، ما تخليناش ما تخليناش مزيرين بلا بيك. يعني بوغوستا تشو ما كنت نشوف فيك، معليش كابتن عضلات، نعاودو نطلعوك منين نخرج هذا. اسامة، انا كيما découvr يت زينو، زينو découvr يتو، ومن بعد ما كان زينو نجيبو عضلات. oui عضلات وعضلات وعضلات. هنا نذكركم انه حتى تويتر تاعو راح يفتحوا جديد واسمه صالح les muscles en français، باش ما يبانش، parce que تكتب عضلات في تويتر، عضلات muscles. نذكركم بلي عضلات ال seul في شنو هذا؟ شنو هذا؟ وشنو هذا؟ عمليات سحريه، العاب سحريه، وانا نقول كنت عملية. با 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 عضلات هنا خلو دقائق اللي مانيش حاب نديكونسونطريو. عضلات شوف فيها عضلات، دقيقة ندير لك موسيقى. واش راك دير؟ قول، اصبر اصبر عضلات، اصبر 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 اصبر، قول لي واش راك دير برك. قول لي قبل ما دير، ندير لك باش نديروا موسيقى اللي تجي مع واش راك دير. خليه با من الفوق. يعني انا نظن هاد السلاس هذا اللي كدير هنا نخليك تحت هاد النغمات. تفضل، صبر عضلات. نعم عضلات راح يقوم بحركة صعيبة شوية الان. شوف سبحان الله، شوف الحركات. تفضل. شوف ما فهمتش. با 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 اصبر. شوف سبحان الله هكذاك عضلات. شوف داير confiance في العضلات تاعو. تبع تبع واش راح يدير. عضلات على بالي نعرفك بلي تقدر تكسر هذيك الحطبه بدماغ، نعرفك بلي هذيك عضلات. ها حديده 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 حديده. عضلات ديرنا يعني سامحني عضلات. شوف شوف سبحان الله. شوف oui oui هذه c'est pour travailler، هذا باش تخدم الشعر تاع طوابق. واش راح يدير الان؟ تبع كابتن عضلات. كابتن تفضل. لا لا لا، شوف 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 شوف. Jamais cette geste. برافو برافو برافو. عاود عاود طلع، عاود طلع هكذا كانك سبحان الله كانه مايل زلق. شوف زالج كما يقولوا ستانلي. با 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 فن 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 العضلات. هادو هما بكين 2020 ولا 2022 العاب بكين. با با بالقوة. شوف شحال هذه صعيبة بزاف. راك راح تسيي تدخل من الفوق. شوف شوف la précision من الفوق راح يسيي يدخل في la bouée ديالك. سبحان الله عضلات، يسخن العضلات. يشوف الله يبارك. اصبر تسويزي واش قال دقيقة معليش. كوم حديده واش قال؟ كابتن عضلات عنده الحق. سامح لي mais سويزي عطاني عنده الحق. قال لك malgré حنا نعرفوك كابتن عضلات، نعرفوك ملاح، وراه يصفق لك سويزي. باك سويزي باش يحب واحد c'est difficile parce que يعني حبينا قلنا الا تقدر حنا ماناش نحرجوا فيك. سيد كسر هذيك الحديدة، نعرفوا دماغك اللي عندهم صالح عضلات. خلاص عضلات ديك ال corps تاع عضلات ال dentifrice راهو يصوتي يا صاحبي. ما فهمتش واش حاب يدير. راح با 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 با. كابتن عضلات سامح لي قبل ما نتفارقوا نروح نقول لك عفسه. كابتن عضلات ماذا بينا قبل ما نتفارقوا le dernier exercice اللي يهمنا بزاف هو كيفاش تخدم musculation في المنام. نذكروا انه تتحبط تحت الفراش، ورينا كيفاش بلي انت الفراش تحطه فوقك و normal ونكوبيو في امان الله ونطلعوا يعني d'autres talents. الناس اللي محضرين معنا. تفضل كابتن عضلات تحت ثقتكم عليه. شوف با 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 هنا زاد صعبها على روحه عضلات. شوف واش دار 200 فراش. تفضل عضلات. شوف عضلات يعني واش راح يدير ما فهمتش. راح يدخل شغل طاكوس داخل هذه الفراش في الوسط. تفضل. با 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 صعيبة بزاف هذه. يبيضالي في السما تحضرهم. يجب لي كي خاصو les gestes ما يحبش. عضلات عضلات اسمح لي علاش ما ديرناش هذيك تحت البونك؟ حنا نحبوا تحت البونك كي يكون كاع الثقل تاع البونك وانت تما تكون تخدم في المنامات. نعرفك عضلات تقدر ديرها، نعرف القدرات تاع عضلات. تفضل. مسكين يكون مات بالعيا ويعرق. تفضل تفضل. شوف نعم نذكروا انه عضلات حتى الاقمصة. شوف سبحان الله يعني الله يبارك انسان ديني صافي بليس هذيك الاقمصة على ال côté. لكن انا حنوريكم كيفاش تصنعوا كيفاش تخدموا les muscles. او يزغد تليفونه. با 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 با. شوف عضلات سبحان الله. ما تخلوش هذا الشيء قدام اطفال. Voilà voilà voilà، عضلات يحبط. هاي اللقطة اللي يحبوها الناس، هاي اللقطة يعيطوا لها بونك مرقب، معناتها البونك في رقبته. شوف سبحان الله، هكذا l'équipe في هذه الوضعية راك تخدم دير capture d'écran يا حبابه. قاعد هكذا، قاعد هكذا، capture d'écran l'équipe. هكذا راك تخدم في les muscles تاع اللي يطلقوا المنامات في ال corps ديالك. عضلات هكذا كيخدم. Incliné، يخدم incliné، دور بالفراش incliné هاك هاك شغل بوطي. Voilà voilà. شوي زاح يموت، انا على بالي وجاك تحس عادل. عضلات تفضل اروح. هاي هاي عضلات ما قدرش يخرج. عضلات اروح اروح اروح. تعب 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 اليوم تعب. نذكركم programme تاع عضلات، خدم ودنو، سلطة من سلطة من الخزانة، ويجي لنا بكابريول بكل تواضع. عضلات نقول لك شكرا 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 على اعطونا تصفيقه كاع les commentaires، وجميع واحد يصفق يروح يابوني عند عضلات. ومومو بانت هاو هنا، مومو dédicace ليك، شوف كاع الفنانين، هذا مومو فنان واحد اخر راه يتبع فيك، ويعني في مده قصيرة عضلات قدر يكسب قلوب بزاف الفنانين. على بالك، على بالك direct كيفاش راك عايش؟ بحكي لك راك عايش هاد الايام، يعني حبينا نعرفوا. تليفوني ما يسمعش مليح صافي، ما نقدرش نهضر. بصح معليش، زعما لو كان نقول لك الفرحة تاعك هذه، الفرحة لو كان تعبرها لي بكاش تشبيكه، اما تشبيكه دير لي. نعرفك مبدع، نعرفك مبدع يا ولد. خويا يخزر في الخزان. شوف مبدع. بابا عاود جاب كراسة، بلا كراسة. نذكركم عندنا des gens certifiés راهم يكومونتيو، عادل سويزي وجماعه وريفكا و l'équipe، ما داروليش البلاكا ما نحبهاش. روح طلع عماد رجع يخدم. شوف شوف عضلات هذه باش لكم، هذا هو message تاع يحبكم عضلات. تفضل un petit pédalo. اسمع عضلات يقول لك حاجة، عندك واش راح نديرو، عندك واش راح نديرو. Les abonnés تاعي حندير لهم concours باش نشرو ايفون عضلات. حنشرو لك ايفون، حنتلايمو نحطو كاع 10,000 1000 راك 500 اللي كاين، ونشرو ايفون العضلات. فيها ولا ما فيهاش؟ لا معاك لا. وشنو انا لا انا حبيت نديره لك cadeau. وبالمناسبة واحد كاش ما يعرف حانوت تاع تليفونات ولا une marque تاع تليفونات ولا حانوت تاع magasin تاع تليفون، يجي لعندنا ونديروه en contact مع صالح عضلات، ويعني نجيبوا لك un téléphone ما عند كاش حانوت، حنا ندبروا راسنا. لا الله يحفظك ان شاء الله. عبدو رحا قال لك نديروا لك livraison لباب الدار. الله يحفظك ان شاء الله. زيد واش راك حاب؟ لا والو. فيفو من كندا قال لك نديروا لك لما ونشروه لك من كندا، واش نزيدوا لك؟ عضلات نقول لك علاش انا نديروا لك هاد العفايس ومنا، parce que انت مولانيه وقلبك مليح و tellement في وجهك تبان ولاد فاميليا كيش تقنع عباد كيما انت. ربي يحفظك وربي يحفظك من العين. البس تريكو تاعك، اغسل دوك الرجلين، تدويشه، bye bye. هم كاع حبوا يشروا لك يا تليفون كاع.